اللهم صل على محمد وآل محمد. نتائج السادس الإعدادي الدور الثاني لسنة 2025، إن شاء الله خلال 24 ساعة، من 24 ساعة من هذه اللحظة إلى 48 ساعة، بهذه الفترة إن شاء الله. ونسبة النجاح حسب كلام المصححين وليس كلام موثق من التربية. ويا طلاب، يقولون يعني النسبة إن شاء الله تقريبا متوسطة، متوسطة إن شاء الله، يعني من 40 إلى 60 بهذه الحدود وياي طلاب. وبنفس الوقت لكل المواد طبعا. وبنفس الوقت إن شاء الله بعد نتائج السادس يتم الإعلان عن الدور الثالث، يتم بشكل رسمي عن الدور الثالث إن شاء الله، واللي مشمول إن شاء الله السادس الابتدائي والثالث متوسط والسادس الإعدادي. وبنفس الوقت يتم الإعلان عن الجدول، موعد امتحانات الدور الثالث. وإن شاء الله أنا جهزت لكم كل شيء، جهزت لكم مرشحات وملخصات للدور الثالث ولكل المراحل. كل التوفيق والنجاح لكم أحبتي، معكم قلبا وقالبا أيمن الأسدي.